مع la mère تاعي، كنت مع la maman على الكيف، تعرفي كاريين عايشين كي الناس. La maman راح كلش. شحال عندك من عام؟ لهنا؟ قلت لك. يعني هنا dans la baraque. واه. 27 سنة وانا هنا في la baraque. ما جاوش عندك اللجنه تاع السكن ما جاتش؟ Oui، جاو 20 خطره. جاو خسي. ويروحوا شغل ما كانش، كي شغل ما جاوش بقى. يا كنت جاني انني درت براكه ودرت بيسي ودرت هكا، ولو كان ما تحيتش خلاص واني ندور في التيك توك، هاي الجيه تدور، هاي الاخرى تدور، الاخرى تدور، هذيك في 100 سنة وتجي من بلادها وتجي لنا ندور normal. ني يخطيوني برك، ما يداروش يكسروا في اللز عليا وكاوكاو. والله نرحي التيك توك هذا يتقلب خبريطي كما على بالكش. انا la famille تاعي بكل مات على الجزائر، drapeau الجزائر. La famille تاعي بكل جابت drapeau الجزائر وهي اللي كانت الجزائر، وهاي la preuve دولة على بالها. لا يجيو يكسروا عليا اللوث. الجزائر هادي حفاظ صباطهم، لا غير حملاوي مشورة ناس التم وداروا عليه، تعرفي كتبوا له لا غير حملاوي la Casbah منصورة. يجيو انا نعطيكيو ما يكسروا في اللوز عليا. اللي جيت انا حبوني يخرج à poil نلبس خصين تاع روحي. وحده مشهورة طالعة في العالمية، كون جا عندي هبط ما عنديش غير السكنة. يروحوا للعلجية، يروحوا للشريفة، يروحوا للهبيلة، يروحوا للخرا اللي ماتت. انا مزلت الداوي. راكم تخسروا في نية الشيء. صح طايح بيا الميزان، كنت يا كيفي معمر حروح نفعفع. وني كي غير طاحت بيا السنة وين طاحت بيا كنت دار عالي، ومشافهم كي جاوني هنا اصحاباتي داروا حاله، يشوفهم في اللاجاز كيديروا التمسخر. النساء خاطر رجاله، رجاله حاشاهم. ربي يطول في عمرك اختي، وربي يعطيك وربي يهنيك. المعاملة هذه اللي درتيها معايا تبارك الله فيك. الجزائر محرحرها ماليه مع كل جايين للجزائر وبلي preuve. يلا نتعاونوا نشرو لها براكه، يلا عيطوا لي. او la maman 50 80 غادي نشري لها براكه، عيطوا l'équipe. 4 ملايين دير لي براكه، 4 ملايين دير لي براكه، لوح مليح وتتعدل وبيسي وسيما. وهاديك كتعود في 6 ملايين يا نديرها فيلا. الله يكسروا في اللوث يعرفوا لمن يمدوا. راني ندور هنا ونشوف. قالت لك 4 ملايين تشري براكه. Normal نهضر غير بقلق. قال لك 4 ملايين تشري لها براكه، 4 مليون تشري لها براكه. غادي نشري لها براكه c'est bon. يا اختي انا شراو كثر خيرك، شراو كثر خير ما شراوش راني تمرمد تحت النار يفرج ربي. ايه تعرفي 7 شهور ما نسخرب غير ليكم في المراية، غنجيب هذيك وندير هذيك وندير rendez-vous. ونسلك الدراهم. انا كي ندير نسلك الدراهم، انا كي ندير نسلك الدراهم. ترسليني عندي واحد في النوفال هذا شغل اللي جبد عنده، تقدري تهضري معاه يبعثهم لك، تبعتي عنده بعد. انا تونسي ما عنديش حتى الكارطه ولا كيفاش. او كاين واحد في النوفال نجبد من عنده هذا في الصور تاع تيك توك. هو عنده la carte bancaire. هو عنده، تقدري تبعتي له من اي بلاصة بعد، تقدري تبعتي له. انا قلت له تهضري معاه، سقسيتو وانت تهضري معاه وما على باليش كيفاه تبعتي له. بصح خويا تقدر تعيط لي دوكا بالواتساب ونشوفك في الكاميرا انا وياك، غير انا وياك. معليش نعيط لك normal. اي عيط لي، خلي لها التليفون هي ما تقدش تعيط. تخليها تليفون. عندي غير تليفون هذا، نهبط live نقدر نعيط، خليك كي نهبط live دوك نعيط لك. علاش هي ما عندهاش تليفون؟ تعرفي شراو لي تليفون وحده، تعرفي طاح لي في الماء فزد. شراو لها تليفون والله. زد. والله عليها في الجلسه. طاح لي في الجلسه، قلت لك فيضانات. شراتو لي وحده مسكينه من بوصو، شرتني réclamé ولا شراتو لي تاع بنت الصوف تاع تسكن في بوصوف، ونعتو لهم لهنا، بعثوا لهم في الفيديو وشافوه. تكعنت عليا، طاح في الماء دقدق، زدت ببلينان، زدت طيشت باباه. خويا انت شو تخدم؟ ما يخدمش مسكين، يدور معايا برك. ما خدم ما والو، راني تونسي، انا عايش انا في قسنطينه. كما انت تخدم بيها، تخدم معاها خويا في تيك توك. الو. ما نخدمش بها انا. ما خدمش بيا خصك. انا نمد لها اي دور. يا هما اللي يجيبوا لي في الماكله، امهم الطيب ام دايرين لي هكا la maman تاعهم، هما كي باتس عليا الدنيا لقيتهم هما داوني تورنيت عندهم. تهضر في التليفون. راني لاهية خويا، تشوف فيا راني لاهية في ال live، راني لاهية معمره ان شاء الله. قالت لك وحده الطلبة لا نخدم بها، دا ما نخدم بها ما والو. الله يجيبها لك في الصبع اللي كتبها، الله يجيبها لك في الارحام، الله يجيبها لك في الوالدة الطلبة ودايره la couleur على بال مرض تعرفي على بال la couleur حسدتيها. الله يعطيك حالتها، الله يعطيك طلبتها، الله يعطيك la couleur تاعها، الله يعطيك الطينه اللي راهم جمعتها هي. هذا ما ندعي لك. الله يعطيك الحب الاحمر. voilà. غايرين غايرين، بالك راح نديرهم لصحابهم. جيباني حسدتيها على بال la couleur، هذه باينة قاعدة décapage طلست على بال الشيب. يا تبرادي يا تبرادي، سود لك غير السعد. يا اختي انا كيعود عندي الصغار نقلش روحي، نروح و pourtant والله غير الحفافه صاحبي باطل مسكينه، تجيني كيف الماركة تاع الطوموبيل. المهم تجيني صاحبي بالماركه، تطلعني لدارها تمشط لي وتجيب لي، نقول لها قعدوا غير علقوا تاع كاسكروتات. bon شوفي انا تساليني من عندي، سمعيني اخر كلمة نقولها لك وغادي ننزلك. تعيشي اختي. عيط لي في ال privé. نعم. انا نشري لك براكه. دوك براكه دوك نهبط live نعيط لك بعد. شوف خويا ولا قالت لك سليمة انا غادي نشري براكه. ها خلاص كثر خيرك اختي والحمى. خلاص دوك راني قلت لها ويتسمع فيك، ودوك كي تشري لها البراكه دوك نخدمها لها، ودوك شوفيها نعيط لك بعد في الواتساب، شوفي البراكه كيف تخدمت. يا تحبي تبعتي واحد من التيك توك يجيني اللي لهنا في قسنطينه، يجيوني للدار ويقفوا. اعطوني انا يجيو هنا. دوك نرسل لك واحد. دقيقة غادي نرسل لك واحد الجندي، غادي نطلعك من موراها. قعد هنا نمسح حقيتك. عطيني l'adresse exacte جندي، كتب l'adresse عندك. عطيني l'adresse exacte خويا. في بوصاف في الباليغون من marché تاع ال gros. OK تو درك ال live، عيط لي tout de suite مادامني live، d'accord؟ شوفي مدام ربيعة انا يعني من عندي براكه، انا انت بنت بلادي طلعتي عندي، انا عمري ما نبلع الباب في الناس، واما السائلة فلا تنهر. لا بغيتي تديهم يخدموا بك on s'en fout، انا شيلك براكه، الشيء الاخر ما نقدرش عليه. لا بغاو الناس يعاونوك ميرسي ما عاونيها نعاونك، لا عطاوني الناس باش نعاونك، وانا عمري ما ندي للناس، انا contraire نقلع من جيبي ونعطيها. OK انا براكتك اختي عليا انا فقط. اختي merci beaucoup، الله يعطيك الله يعليك. انا كون شفت هاد le gosse ياكل لي صفاردي ما نخدمش معاه، فهمتي؟ 27 سنة وانا عايشه معاهم sans تيك توك هذا تاع الزبل، كنت عايشه معاهم à la classe، وكان باباهم صافي قايم بيا، ناس باباهم وثاني مساكن كيفي حدايا منا نديرين لي هكا. كيف انا نخلي الناس يخدموا بيا؟ كي نروح la boîte، نروح la boîte ونخدم، فهمتي؟ la boîte. واه فهمت. لو كان جيت هكاك اني دار كاس، انا jamais اني فتات، عندي فتات وعندي في اللسان. كون جيت هكا ولا هكا كون لهنا في التيك توك يلعبوا عليا les hommes، لقاوني دار كاز عاري. واحد قال لي طيري لسانك وواحد قال لي طيري مخك. Jamais نتكلح. علاه انا نتاع باطل نطلع الكلب تيك توك راني ننبح زي الكلب ويجي على واحد يدير لي ولاد صار بلادك باش توانسة. علاش ولا كان لقات ولاد بلادها الخير لو كان ماش رافدينها التوانسة في الجزائر ورافدينها عائلة تونسية. اين انتم الجزائريين؟ والله ما توانسة. شوفي لو كان جيتي تجيني هنا تعرفي نديك للدولة، تعرفي نديك للدولة ويحكيو لك كي يهبطوا هنا على بالهم بيا ديما مع التوانسة. كون شافوا هكا والله كان ما يخليونيش معاهم. شحال في عمرك؟ فهمتيني؟ اني 30 تعرفي داخله اش كيسكت. شحال عندك؟ شحال عندك من عام؟ الدنيا برك، الدنيا اللي هبطت. قولي لها قد عمرك. 60 في 60 60 وين على بالك تشوفي 64 وداخله في 40. تحبي كي نجبد النقمة نعطيها لك نبعثها لك بال live. طيب الهم اللي طيحني انا. لا انت دروك عندك 30 صايب بديتي تكذبي ربيعة. 30 داخله في 40. قلت لك يا ربيعة ما تكذبيش عليا، قولها 60 كي باينة. راني خرج لك النقمة ونبعثها لك بال live. اني تا ودود هم شافوني بنفس التيك توك اني راجل دار كاز. باني صغيرة على 40. انت تجري وراح ديري لي برا كنكذب عليك. وجاوني البنات كانوا يكذبوا في التيك توك كي جاو شافوا الحالة. سقسي تعرفي ليلي والاخرى ما تعرفهمش. هنا يخدموا ليلي. ما تهضر معاك، تهضر معاك. خليني في روحك. انا هذا هو الشيء اللي قلته لك. غادي السيد يعيط لي، كي يعيط لي تكوني معاه نهضر معاكم بالكاميرا صح؟ صح سيرتي العزيزة، كثر خيرك وربي يطول عمرك. ال numéro عندك، اكتب ال numéro عندك. L'équipe واحد فيكم يروح عندك يكتب له ال numéro ويدير له capture. D'accord؟ يلا خويا العزيز تهلا في روحك. راني دوك نعيط لك. كي يعيط يا اللي عاسيني في تاع رقبتي وفي تاع ترمتي وفي تاع وجهي، وراكم روحوا ديروا لها فيل تاع براكه. اللي راكم عاسين لي الفيلت مطلعيني فيك بالفوتوشوب بحال اللي فمي حل على خوتي باغي يطيحوا فيا. عندي اللي يعشق فيا ويموت عليا. علاش انتي كي تحوسي عليا انا فيلت ولا بلا فيلت؟ كي باغي تدواتي عليا؟ لا اختي ما نخدمكش، عندي اللي يبغيني ويموت عليا. وراكم صحاب الفيلتر، روحوا ديروا لها فيلتر تاع براكه. خاصها فيلتر تاع براكه، روحوا ديروا لها فيلتر تاع براكه. طالعه عندي وحده دايرة la couleur blanc، حسبتيها على بال tube تاع بلوندون يدير 12000، tube تاع بلوندون يدير 12000. Bon هذاك الجندي راه تشو طلع عندي نسقسيك على قسنطينه. خاصني واحد يروح عندهم en urgence، يروح عندهم للدار يخدموا بها ولا ما يخدموش بها، راه مسكنينها هي تاني obligée تخدم عليهم. ما رانا.